الصبح تابدي من تيمارهو لشاع نورت علينا لا تغيب يستاير اي قلبي من فرقاتي مفتوق اصبر من العام لين انت ذبحتي مساء الخير أعزائي المشاهدين، وحياكم الله معنا ومع برنامجكم ألوان شعبية. تمنياتنا بقضاء وقت سعيد ممتع معنا ومع هذه الحلقة. زبنتي يا بعد روحي زبنتي، صحيح إن كنت أو ما كنت كنتي على الحساد، جري ما لبستي بعد عيني وقرت عين ينتي، أضمت من ضلوعي في ضلوعي ومن قلبي على قلبي سكنتي. أنا يا بنت حبي لاستغذى بحب مثل حب أختي وبنتي، رجعتيني بعد شالوت عني، بعد شالوت عني ما ركنتي، صرختي وانصرختي من يديهم ولا هانوت ونهانة ولهنتي. أنا أحسب أنا يا بنت حبي لاستغذى بحب مثل حب أختي وبنتي، رجعتي لي بعد شالوت عني، بعد شالوت عني ما ركنتي، صرختي وانصرختي من يديهم ولا هانوت ونهانة ولهنتي. أنا أحسب كل غايب ما يعود أحسبنت عن العالم ضعنتي، وثر ما للوليف إلا وليفة قسيتي أو على الأحباب لنتي، واثر ما للوليف الا وليف قسيتي او على الاحباب لنتي، اعرف انس عن العذره حصينه لو انس تنقضين العهد خنتي. قضيت سنين وايام وليالي احضنت لي ولا به يوم شنتي، ابكي قضيت سنين وايام وليالي احضنت لي ولا به يوم شنتي، أببكي كل ما شفتت بكيتي وبحزن كل ما شفتت حزنتي، أحطت بالأخوة والمروة لثدية ما رضع من طفل صنتي، أحطت بالأخوة والمروة لثدية ما رضع من طفل صنتي، أجيلت وانحنيلت وارتكيلت حضنتت بلايادي واحتضنتي، حميتت مثل وجهي واحتميت ولا ينقص من كسوة سنتي. أنا يوم أتغزل في تحبت فتنتي كل عشاقت فتنتي، عشاشيقت يحبون المنايا على ظنت حصلت ما ظننتي، تضيق الأرض طول وعرض منا من الحيين ضعف اللي دفنتي، اللي احتكت ثم اصطكت نوادي نجيب القول ما سجل بلنتي، لنا بالذروة هالعليا مقاضب على العز اقترنا واقترنتي. أنا يوم أتغزل في تحبت فتنتي كل عشاقت فتنتي، عشاشيقت يحبون المنايا على ظنت حصلت ما ظننتي، تضيق الأرض طول وعرض منا من الحيين ضعف اللي دفنتي، اللي احتكت ثم اصطكت نوادي نجيب القول ما سجل بلنتي، لنا بالذروة هالعليا مقاضب على العز اقترنا واقترنتي. ونصلي يا عربية يا عربية لسانت بالفصيحة ما لحنتي، جذبت أصل العروبة يا عريبة هلاك وما رطلت وارتطنتي، جذبت أصل العروبة يا عريبة
هلاك ومر طلت وارتطنتي، عليت الله وماله لتضمانه، ضمنت الله وردت وانضمنتي. اداحم عنت بل منكب وعدي، وانا الحصن تحصانه واحتصنتي، ولا يا كثر مهر انت طلبينه ودفعتي كثر مهرك ما استعنتي. ولا يا كثر مهر انت طلبينه دفعتي كثر مهرك ما استعنتي. عرفتيني يا بنت وما عرفتي، انا اللي قمت لك يوم امتحنتي، زهمتيني وانا في الليل نايم. عرفتيني يا بنت وما عرفتي، انا اللي قمت لك يوم امتحنتي، زهمتيني وانا في الليل نايم، وخدت الوعد من راسي قرنتي، ثنيت الرجل من دونك وامامك، رهنتيني بنصرك وارتهنتي، دفعت الاحمرين بدون منه على ميزان ما سقت وزنتي، خطفت خطف صامل ومتجري، كسرت السجن والله من سجنتي، لو اني ما تداركت ذهبتي ذهاب الكحل الاسود وانسحنتي. عسى اللي مر درس تحفظينه مع الايام يبقى ما اختزنتي. عرفتيني وظن الوصف واضح، فطنتي فيه ولا ما فطنتي، انا اللي جرها من كل دوله دخلت الصبع وبارت مزنتي. عرفتيني وظن الوصف واضح، فطنتي فيه ولا ما فطنتي، ألني أنا اللي جرها من كل دولة دخلتت صبح وبارت مزنتي. وأنا اللي وقفتي يا بنت ساعة بهالمرتاع يا منبي ومنتي، فتحت البر والبحر وحميتت من الفتنة سلمتي من فتنتي، ولعنت اللي غدربت واستباحت ولعنتي من هضم حقت لعنتي، رميت عمامتي من فوق راسي وعلى ترد وعلى صوتي وترديدي زفنتي. لعنت اللي غدربت واستباحت ولعنتي من هضم حقت لعنتي، رميت عمامتي من فوق راسي وعلى صوتي وترديدي زفنتي. راحت الدور وانا اللي عليها، طحنت الحب وانت ما طحنتي، جمعت الناس من داخل وبرا وزنتي بالتحام الصف زنتي، وردت الماء وجبته من ذراعي وشربتي شرب ضامي ما احتقنتي، واخوي اخوي جابر ما نسيته، عضيدي يوم خفتي واشتحنتي. وردت الماء وجبته من ذراعي وشربتي شرب ضامي ما احتقنتي، واخوي اخوي جابر ما نسيته، عضيدي يوم خفتي واشتحنتي. على الكرسي نشيل تشيل ورسي، ومن متني على متنه قطنتي، عرفتيني ولا يجهل تعرفي. على الكرسي نشيل تشيل ورسي، ومن متني على متنه قطنتي، عرفتيني ولا يجهل تعرفي. أبين مع الحدث من حيث بنتي، أنا اللي رد عن جده جميلت سلف وخذيه مني يوم دنتي. عرفتيني ولا يجهل تعرفي، أبين مع الزمن من حيث بنتي، أنا اللي رد عن جده جميلت سلف وخذيه مني يوم دنتي. وأنا وإن قلت قول أصدق بقولي، ما هو قول الفلاني والفلنتي، أنا الوافي فهد واثبت وجودي صحيح إن كنت أو ما كنت. ولا تقيت طبل Yeah.
اخوان اتصل فيني وقال على موضوع القصيدة اللي جبنا في الحلقة الماضية اللي هي قصيدة بالريفة الفراج بالريفة القحطاني، يقول انك قلتها حق شاعر مطيري. انا ما قلت الكلام هذا، لكن للأسف الكثير من الاخوان يكونون جالسين عند مثلا التلفزيون لما يجي البرنامج، ولكن اكثر الكلام ما يستوعبونه، او انهم بس اذا سمعوا طرف السالفه او القصيده صارت صجه ولجه داخل الديوانيه وما فهموا من الكلام شيء، وزياده على ذلك يضيفون عليه كلام يقولوا انت قلت الكلام هذا. طبعا انا ما قلت الكلام، انا ما قلت المطيري، وكان الموضوع المطيري غير، اللي هي قصيده زيد بن غيام موضوعها غير، وقصيده بالريفه موضوعها غير معروفة، اللي يقول يلا وانا طالبك حمرا هوا بالي لروح الجيش طفاحا جنيب، معروفة الفراج بالريفة القرقاح القحطاني ما فيها كلام. لكن مثل ما قلت بعض الاخوان احتمال لما يطلع البرنامج هم في الديوانية بس يسمعون طرف سالفة صارت صيحة ولجة وما افهموا شيء من الشيء اللي انا اقوله. الأخ نايف الرشيدي له مشاركة معنا بهذه القصيدة. حييت كلك وانت شرهتك بالبال، اقلط على حزن العيون الذرايف، اللي يشوفك قال من دون نرمال لو حسافه منك ما من خلايف. عنيت لك وظن مالي معك فال، جتك العيون وعود الشوف عايف، تنسى خويا به طويلات الأفعال من ساس قوم ذكرهم بالنوايف، من رزمن شربوا مداخيله زلال، عود جمعنا يا ابن عمي ولايف، كل يعرفه ما على طيبه جدال، ولا جابوا الطاري زهتها الوصايف، يوم النشامة نادوا معرب الخال ذبا بنات العود سود اللفايف، يوم النشامة نادوا معرب الخال ذبا بنات العود سود اللفايف، شد الرسن في سطوة ترهب الحال له فزعة بلت رياق النشايف، بيني ومن بينك قصيرات وطوال شين في نفسك لمحتهم هايف، أوصيك لا تدمح خطيات الأنذال، إما يجيك العلم ولا أنت شايف، قضى العمر للي يواليك بوصال، اترك علوم امترفات الشفايف، قضى العمر للي يواليك بوصال، تسقي ضلوع
مقفرات النحايف ما ينفعك يا كود سمحين الأقبال اترك علوم امترفات الشفايف هاك السلام وقصر الهرج وانطال ليتك تجي والله ما من كلايف لك مجلس عندي ودله وفنجال ودي تقهوى من سلوم السلايف اركد وعلم من يقول الغلا زال نايف على خبرك ولا زلت نايف اركد وعلم من يقول الغلا زال نايف على خبرك ولا زلت نايف ولا صد قلبك ويا وقتنا مال حنا بعد نرجع وننوى النكايف حنا رجاجيل على ساقة رجال ما احنا نتبعت انفوس الجلايف والله تصبوها القهوة وزيدوها هيب واسقوها للناشا مع ظهور الغيب والله تصبوها القهوة وزيدوها هيب واسقوها للناشا مع ظهور الغيب والله تصبوها القهوة وزيدوها هيب واسقوها للناشا مع ظهور الغيب والله تصبوها القهوة وزيدوها هيب واسقوها للناشا مع ظهور الغيب قهوتنا للأجوادي أو البادي للي نار وقادي تضغى من ليل قهوتنا للأجوادي أو البادي للي نار وقادي تضغى من ليل والله تصبوها القهوة وزيدوها هيب واسقوها للناشا مع ظهور الخير والله تصبوها القهوة وزيدوها هيب واسقوها للناشا مع ظهور الخير عزيزي المشاهد معانا الأخ الشاعر سعود الوسمي لهذه القصيدة ومعه كذلك رد من الأخ الشاعر سعود الفهد يا سعود عيني حربت لذة النوم تهمل هميل ونثرت كل ماها سرى سهر طبع لها دايما الدوم تمسي وتصبح نومها ما هناها سرى سهر طبع لها دايما الدوم تمسي وتصبح نومها ما هناها مما بقلبي من هواجيس وهموم وروابع تصعب على اللي شكاها والحر ما يصبر اللي صار مضيوم ولا يطب دار شاف منها جفاها والحر ما يصبر اللي صار مضيوم ولا يطب دار شاف منها جفاها والعين تدمع لاصبح الخشم ملطوم وانت فهيم وعارف بمعناها والله لولا العيب واخشى من اللوم لبين الدعوة بكشوة غطاها لشك جتني من قربات والحوم وصارت عيوني من يديني عماها لشك جتني من قربات والحوم وصارت عيوني من يديني عماها والشرح خله بين فاهم ومفهوم وعندك خبر من كلمتي ومغزاها ان قلتها صارت حززات وعلوم وفرحت علينا بالمصيبة اعداها ناس بكثر الهرج تبتاع وتسوم وكالة عروض البشر في قفاها خلى الخبر بين العميلين مكتوم والحر مثلك كلمتي ما يغواها بينت لك مخفيت بحروف ورقوم وعندك خبر من قصتي ودعواها لصار عندك علم ماني ملزوم اكشف علوم الغامضة في خباها ومن كان يعلم ما يبزوت تعلوم وانتهت عرف الصايبة من خطاها ورج السموحة تام بلقيل مثلوم يا شاعر كل المراجل حواها وصلاة ربي عد ما تنشي غيوم على النبي الهاشمي منتهاها هذه قصيدتي رد سعود الفهد قال حي الرفيق اللي عن النوم محروم حيه حي ابيات شعر بناها يا مرحبا بك عد حاكم ومحكوم وعد النجوم اللي تنور سماها من شاعر شعره اللي جاك منظوم دايم بيوته تعجب اللي قراها من شاعر شعره اللي جاك منظوم دايم بيوته تعجب اللي قراها يشكي انفوس تنقل الكبر والزوم اللي على النمات تسرع اخطاها ناس تغرك سكبة اجسام وهدوم ايضا وحلو للمسير نباها منظر جميل وخاف يا القلب مسموم لو كنت ما تخطي ينوشك خطاها كد فرقوا كد قوموا يا صاح قوما على قوم وكد فرقوا بين العجوز وظناها كد قوموا يا صاح قوما على قوم وكد فرقوا بين العجوز وظناها ولو لي عز النفس يا سعود وشوم ثرت العلوم اللي بعضهم نساها يا سعود ندري بك من العام مظلوم فهمتها وادري عن اللي شراها واليوم لا تصبح عن الحق منجوم يا ابن الحرر اللي بعيد مداها مهم من ربعك اللي صرت مهضوم اللي على بالك خصيمك خذاها هذا وانا ماني على الناس مرغوم ايضا ويا جم ما تقرب
احماها لا شك يوم انك عزيز ومحشوم بينت لك بعض العلوم وغثاها ويا سعود لازم تبعد الظن والحوم خلى الذي وده يحرك رحاها وانسان جفل العين يدمع مهزوم اشرح على اللي ما تماكن ادواها يا شاعر تزداد يوم بثر يوم يفداك مغرور بشعره تباها. سلامتكم. المشاهد الشاعر المرحوم صقر النصافي من شعراء الكويت المعروفين، وكان متواضع، كان مجيد للشعر سواء شعر النظم أو شعر المحاورة، وعلى حسب الكلام الشعراء اللي عاصروه كان من أحسن الشعراء ومن المجيدين للشعراء ومن أحسن الأخلاق الشعراء، وله كثير من القصائد، وله قصيدته المشهورة اللي هي قصيدة العيال اللي هو قال في الحريم وقال في الرجال ووصى العيال. صقر يقول قال من وصى عياله وده لهم بالشكالة خابر الرعى الرزالة في المجال استشنعه يا مهل يشوف اخوانك شانهم من صوب شانك عند ما يزعل لسانك عنهم الغيظ ادفعه ويا مسلم وانا ابوك العرب لو صاحبوك ما يسرك كود اخوك كل ما يا مرطعه ويا عيالي كلكم انظروا في حلكم التنازع ذلكم والتصافي منفعة وجهدوا لله بطاعة واتبعوا رعى الشفاعة قبل يوم فيه ساعة عند ربك مرجع والقصير امشوا بحقه لو بدت من هالمشقة لا كثر في القلب دقة طو بيتك وشلعه ما دواه إلا مراحة في فراق السو راحة لا توريها القباحة يوم ربي صرقعه والخوي حق عليكم تجعلونه من حديكم كل شغل في يديكم لين يصل مربعة انت مرجل كيفوبة وانت رد عبروبة لو يصير لكم عقوبة قسط في المبلع والصبر عند البلاوي والصبر عند البلاوي خير من كثر الدعاوي لو تصيح ولو تلاوي ما بغى الله يصنعه والحلوف بغير حاجة كلها ذنب وسماجة واقد اللي باللجاجة دوم حلفه يمطع والمغفل يحس بنه دوم في نعمه وجنة ما أخذ دنياه ظنه لين بقعت أصبح ثم يقعد من منامه ملحق الروحه ندامه ملحق نفسه ملامه عقب هاك الكعكع والسفيه اللي أنا هيته عن طريق ما بغيته لو تجره ما قويته والندامه يسمعه راح في درب يضره وانت قولك ما يسره والله انك لو تجره ما يبي غير اسمعه وكم صبي كل يوم يعتزي من غير قوم وانت ناطحت القروم ما يداني القرقعه صاير للشر سبه لين يلقى من يدبه ثم يبرك للمسبة لين جاه من أشبعه والتمني ما يفيد لو تزيده ما يزيد مثل بق طار بنيد بالهوى من يجمعه والتمني ما يفيد لو تزيده ما يزيد مثل بق طار بنيد بالهوى من يجمعه وكم صبي فرخاء ظنكم فيها الصخاء وإن كربتوا هرتخاء كل عذرا ياسعة جاز من كل الصداقة والمحبة واللباقة والسبب نفسه دقاقة حتى لانه تضلعه والسبب نفسه دقاقة حتى لانه تضلعه والتكبر للرخوم يحسبون انهم القروب وعند ما يبدا اللزوم عشرهم نص اربعه وان بلاك الله بعاقه من مقاليد الرفاقه لا توريه الحماقه لين ربي يقلع خل شوفاتك بعيده عند نفخاته وريده ثم حذره لا تعيده السعه ثم السعه ثم حذره لا تعيده السعه ثم السعه والرجال بهم كذوب ما يهاب من العيوب لو يفجر ما يتوب
والخزى ما يوجعه، والرجال بهم كذوب ما لو يفجر ما يتوب، ما يهاب من العيوب والخزى ما يوجعه، والرجال بهم ثقيل طول عمره ما يعيل، وانطمع فيها القبيل دون حقه يصفعه، ان بغيته بالمروه شفت لو الخير نوه، وان بغيته منه قوه طز عينك بصبعه، والرجال بهم فهيم لا يضام ولا يضيم، وعند ما يبلى حليم والحقوق مشرعه، والرجال بهم صدوق في كلامه ما يتوب، يفتهم كل الحقوق والكريم مسنعه، والرجال بهم كريم ان خطر خلفه رزيم، وان طرش قلبه سليم كل زاد يقنعه، والرجال بهم بخيل ان خطر مده قليل، وان طرش ماله مثيل يشره الله ينزعه، والحريم بهن طبايع فيهن التخميل ضايع، لو بهن عاصي وطايع كل الاكثر مندعه، الخمال يبين انه والصلاح يدمد منه، وان بغى شيء يجنه لو عليهم مسبعه، ثم فيهم من حبيبه وهني من هي نصيبه، رجلها تشهر بطيبه لو متاع سلوعه، لو طرش وابطى مراحه وامن قلبه براحه، ما تطيع اهل الكباحه والردى واللوذعه، ثم فيه شلدبيه تاكل الطليان حيه، والردى ما هي رديه كل ما جاءت ابلعه، رجلها لو جاب واجد دائما ما هو بياجد، انسكت بالفقر ساجد وانت كلم تسبعه، ثم فيهم من تحوفك كانها تفرح بشوفك، وانت بين فتك جوفك عرق قلبك تنصحك وهي العدوه، وانت تحسبها حموه، لا تظن بها جروه حبل وصلك تقطعه، ولا تظن ان العجوز عن طبايعها تجوز، عن طاريها تفوز تضحك مدعدعه، لو تصير بزي ضبعه ما لها في العمر شبعه، كل مخلوق وطبعه ضايع من طبعه، ثم فيهن غشمريه صايبه ومجادعيه، والردى ما هي رديه من يجيها تلقعه، السفيه اللي نظرها دائما يركض بثرها، وان بغاها ما قدرها بس يلهث مدلعه، لابس ما يطيع اهل النصيحه، لابس ثوب الفضيحه ولا اعضاهم مستريحه والعيون مولعه، والفهيم اللي عرفها كف روحه من طرفها، عارف انه ما خرفها لو تكون مهونعه، ثم فيهم من غميق سدها سد، ثم فيهم من وثيق سدها سد غميق، ما ناشدها طريق سدها ما تطلعه، سدها مثل الامانه عند رجال انتكانه، ما يهوجس بالخيانه رابح من ودعه، ويا عيالي كلكم يبعث اسمي ذكركم، الصلاح انفعلكم والردى بخرثعه، وامنوا ترى النيه مثل ما قالوا مطيه، لا تصير بكم رديه في محول وزلوعه، الفقير اللي انصاكم في رجاء الله ثم رجاكم، لا تشحون بعطاكم كل ما جاه انفعه، واسمعوا قول المجرب والعطاء مهوب لله، كوب تنكثره وقله ضايع الرعيه ظله، ضاع والله ضيعه، واسمعوا قول المجرب ما بقى وقت يطرب، اخر الدنيا تخرب ما حد تصفي معه، والزم على الصبي طاعته هو المذهبي، والصلاح على النبي والامور مشمعه. هذه عزيز المشاهد قصيده صقر، وارجو المعذره اذا انا نسيت شيء من الابيات، مثل ما تعرفون القصيده طويله، ويمكن اني نسيت شيء من الابيات، واذا نسيت شيء عاد تعذروني. يا عيني اللي بها خيل ما هو كذا يرين امراها، ما تلتفت فلا رب ليلة كود الحباية بليا اجاها، ما تلتفت فلا رب ليلا كود الحباية قلبي كما فايح الدلم يوم هلنقاه ويتناشى، يوم ما لمقاه ويتناشى
يوم من ما حد انتي والله في النهاية أعزائي المشاهدين شكرا على حسن الإصغاء والمتابعة، نرجو أن نكون قد وفقنا فيما عدنا وقدمناه لكم من فقرات من خلال هذه الحلقة. تقبلوا تحياتي وتحيات جميع الإخوان العاملين في هذا البرنامج، ولكم تحيات مخرجنا هذا الأسبوع تركي المطيري. نشوفكم بعد أسبوع، مع السلامة. Thank you.